اذا الاخوان، هادشي اللي كاين في الغابيل ديال الكريستالوغرافي. باقي لنا شي حاجات اخرين بالحق بغيت فضلت نعمل لهم ريزومي ونشرحهم ملي نوصلوا يعني نيالهم في التي دي. دابا غنعملوا التطبيق ديال هادشي اللي فات ونكملوا على الغابيل. اولا هو صراحه حتى هاد الغابيل الثاني اصلا ديجا كاين في البروغرام ديال هاد العام، ياك. يعني نعملوا له ريزومي ونشرحوه ونطبقوه ونعملوا التمرين ديال التي دي ديالو. دونك هنايا عندي سيستم كريستالان اكزاغونال. هادو لي سيت تيترايدريك ولي سيت اوكتايدريك ديالو، ياك. هادو اللي بالخضر لي سيت اوكتايدريك، وهادو اللي بالحمر لي سيت تيترايدريك. صراحه حنايا ما ينفعناش هادشي في، يعني ما نعملو بدا شي في الكريستالوغرافي، في عفوا في الفيزيك دي ماتيريو. يعني يكفي نعرفو لي بارامتر الاكزاغونال صافي. بالحق الناس اللي باقي لهم يعني كريستالوغرافي ديال الاسكاتر ضروري، هادو ضروري منه. حيتاش الا ما كنتيش كتعرف لي سيت تيترايدريك ولي سيت اوكتايدريك ديال الاكزاغونال، ما تقدرش تخدم في ستركتور مثلا زد ان اس اخ زد. حيتاش ها هي هذه زد ان اس اخ زد. شنو فيها لي موتيف ديال اس دو موان، ياك. هما لي سيت ديال الاكزاغونال. و زد ان دو بلس كاينين في لا مواتي التيرني دي سيت تيترايدريك، يعني النص ديال لي سيت تيترايدريك، ياك. والمعكوسين، يعني اذا ديت هادي مع هادي اللي هنايا فيها 6، عندي هادي اللي فيها 3 هنايا. واذا ديت هادي اللي فيها 6، عندي هادي اللي فيها 3. ما علينا. اذا يعني اذا كانوا كاين طلبه باقي لهم كريستالوغرافيا ويحتاجوا هادشي، ما عنديش مشكل نعاود فيديو خاص بالاكزاغونال ولي ستركتور اللي كاينين فيه وخدموه بوحدو، يعني مستقل على داش. مهم دابا غندوزو تي دي، غنخدمو ب تي دي العام اللي فات 2019 2020. علاش؟ حيتاش السيري تي دي هاد العام باقي ما مكمولشي، وعاد ناقص التمارين. ما فيهش التمارين بزاف، والتمارين اللي فيه ديجا كاينين في التي دي العام اللي فات، و يعني ديجا كاينين في التي دي العام اللي فات، وناقص ما فيهش التمارين قلنا بزاف. بغيت نخدم في هاد السيري هادي، يعني بحال اللي غنخدمو التي دي هاد العام وغنزيدو تمارين اخرين، يعني غنزيدو نتعمقو في الموديل اكثر ونفهموه اكثر. مهم دابا بغيت نبدا بالتمارين على حساب. المهم نعملو تمارين اللي مهمين بزاف، واخرين ساعتك نعدلوهم ان شاء الله من بعد. على حساب نمشيو بالتسلسل ديال الكور مع التيدي وصافي، نكون داكشي متناسق وصافي. دابا داكشي اللي خدمنا اللي فات غنعملو له التطبيق. يعني ماشي كلشي هنايا شي الحالات خاصة وصافي. نخدمو التمرين 2 و3 ان شاء الله، ومن بعد نعملو واحد الريزومي د واحد البارتي ديال الكور، نشوفو فيها لي رونجي و لي بلون ريتيكولير و الفامي دي بلون ريتيكولير و لا ديستانس انتر ريتيكولير. نشوفو الديفينيسيون د كل وحده فيهم ونعملو لهم التطبيق ديالهم ان شاء الله. نعملو لهم التطبيق في التمارين اللي ماشي. المهم دابا غنبداو التمرين الثاني شنو كيقولنا؟ قالك nous supposons que les ions Na+ et Cl- sont assimilés à des sphères dures de rayons respectivement petit r et grand R. Les ions Cl- occupent les nœuds d'un réseau cubique à façon trait. De paramètre A est égal 564 picomètres, et les ions Na+
occupe les centres des 7 octaédriques. Cette cavité est مرادف les 7 وصف octaédriques déterminés par les ions Cl-. السؤال كيقول لك quelle est alors la valeur minimale que peut prendre le rayon de Na+. يعني هذا peut-être. نبداو على بركة الله. دونك نقيدو يعني المعلومات اللي غنحتاجو. دونك قلنا عندنا لي زيون Na بلس، عندهم الغيون ديالهم هما بوتيتير، وفي كاينين في ها ما قالك اوكيب لي نود دان ريزو كوبيك ا فاسون تري. لا هذا سي ال موان، سي ال موان عنده غران تير كاين في لي نود الكوبيك ا فاسون تري، وهذو كاين في لي سيت اوكتايدريك ياك. دونك هادي لي سيت اوكتايدريك. دابا خص قالك شنو هو لا فالور، السؤال قالك لا فالور مينيمال اللي عيدي اللي يمكن ياخد بوتيتر ياك. يعني شنو علاش غنقلبو على خصنا ندبرو ار اكبر او يساوي من واحد القيمه اكس ياك. هذا هو لا فالور مينيمال اللي عيدي اللي يمكن يدي هذا الغيون بوتيتر ديال ان ا بلس. وعطاونا في معطيات عطاونا ا كتساوي 564 بيكومتر، هذا البارامتر ا. دونك نبداو نرسمو ستركتور ديالنا. دونك قلنا سي ال موان كاينين في كوبيكاس لي موتيف الكوبيكا فاسون تري لي نود كوبيكا فاسون تري، يعني نعدلو هاد لي نود السونتر دي فاس هادو سي ال موان. الفاس هادي السونتر تاعي هادي اخيرا هادي ياك. وعندنا ان ا بلس كاينين في لي سيت اوكتايدريك. لي سيت اوكتايدريك في كاينين في لي ميليو دي زاغيت، كاينين في لي ميليو دي زاغيت، ولي ميليو دي زاغيت كاينين 12 3 4 5 7 8 9 10 11 12 وحده في السونتر ديال الكيوب ياك. دونك حنا قلنا خصنا ندبرو بوتيتر اللي هي ديال ان ا الغيون ديال ان ا بلس اكبر او يساوي من واحد القيمه اكس ياك. هادو لي موتيف ان ا بلس. دونك غنمشيو من هاد لاغيط هذا اشنو فيه هاد الموتيف ديال سي ال موان، وفيه وحده ديال ان ا ان ا بلس، وفيه سي ال موان. دونك لاغيط حدوها طبعا
دونك هنا عندي جوج بوتيتير ياك بلس هنايا عندي واحد كورونتير وهنايا واحد كورونتير. قلنا هذا السين ديالو بلس وهذا السين ديالو موان، يعني هادو لاصقين في بعضو كيتجاذبوا يعني لاصقين. هنايا نخرجوا واحد المعادله، عندي ار بلس ار هي جوج كورونتير بلس جوج بوتيتير كيساوي لنا البارامتر ا ياك. غنجيو دابا البسي دياغونال ياك، حيتاش البسي دياغونال علاش حيتاش هنايا عندنا ثلاثه ديال لي موتيف ديال السي ال موان، ومن هنا غنجيبو الرمز يعني اكبر او يساوي، حيتاش قلنا هاد لي سين بحال بحال وقع بيناتهم التنافر، و لي غايون هادو اذا جمعناهم عاد تجي المسافه ديالهم يعني لا صوم ديالهم غيجي صغير على البتي دياغونال. واخا نحسبو قلنا هذا فيه فحال هادي نيس لا غير هنا، دونك هنا عندي 4 كورونتير ياك، اصغر او يساوي من البتي دياغونال هو ا جذر جوج. واخا نكتبها هنا 4 كورونتير اصغر او يساوي من ا جذر جوج ياك. انا خصني بوتيتير ما خصنيش كورونتير، دوك غنجبد كورونتير بدلالة ا و بوتيتير من هنايا. دونك ارجع لهادي، شنو عندي جوج كورونتير كتساوي ا موان جوج بوتيتير، دونك كورونتير كتساوي لنا ا موان جوج بوتيتير اندومي على جوج ياك. ونعوضو ار هنايا كورونتير هنايا، شنو غتجيلي واحد على جوج مضروبة في 4 هي جوج ياك، وبقى ا ناقص جوج بوتيتير أصغر أو يساوي من ا جذر جوج تكافئ. دابا غنجبد بوتيتير، دونك غنشر ديك جوج ا ناقص 4 ار أصغر أو يساوي من ا جذر جوج، من ا جذر جوج كتكافئ جوج ا موان ا جذر جوج أصغر أو يساوي نديها لطرف آخر 4 ار تكافئ جوج أولا نعمل بأنا ا عامل جوج ناقص خاصين دو ونرد 4 نتاحيت على 4 أصغر أو يساوي من ار. دونك أنا جبت ار أكبر أو يساوي من 4 جوج موان غاسين دو سور 4. ابليكاسيون نيميريك انا ديجا حسبتها، غتجي لنا ار اكبر او يساوي من 82.52 بيكومتر. دونك صافي هذه هي لا فالور مينيمال اللي يقدر ياخدها الغيون ديال ان ا بلس. دونك دابا غنمشيو للتمرين 3. دونك شنو كيقول لنا التمرين؟ لو ريزو دو برافي دو ليثيوم est cubique centré, sa masse molaire atomique est M كتساوي 6.94 غرام باغ مول.
calculer la masse volumique de lithium en supposant que les atomes assimilés à des sphères dures de rayon R est égal 152 picomètres sont en contact de long des rangées واحد واحد واحد. ياك قالك الغيزو دو برافي الليثيوم هو كيوبيك سنتري، عطانا لا ماس مولير ديالو، قلنا نحسبوا لا ماس فوليميك، وقالك نعتبروا ان هاد لي زاتوم ممثلين بواحد السفير يعني قاصحين، وعطانا الغيون ديالهم، وقالك بانهم يعني لاصقين في بعضهم على في هاد الغونجي هذا واحد واحد واحد. واحد ملاحظة هنايا، الغونجي واحد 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 دونك الغونجي كيف ما كنعرفو هو مستقيم ضغوة ماشي بوان، وهذا الرمز ديال يعني MNP الإحداثيات ديال البوان دون ان ريزو. يعني شو ملي يعطي لك لو رونجي ويعطي لك الاحداثيات ديالو، الاحداثيات يعني عيد ان بوين، الثانيه هي اصل المعنى، يعني اللي الاحداثيات ديالها 000 يعني مستقيم، حيت الرونجي هو سي ان دغوا سي اون دغوا عفوا. يعني النقطه الاولى اصل المعنى، والثانيه هي هذه. ما علينا، نشوفو. Donc on a le réseau de Bravais de lithium est cubique centré. Heureusement, cubique centré. Donc, les motifs qui sont les sommets au centre du cube. هنا رسموا الغونجي، دونك نعتبرو زد اكس هذا ايكغيك، ياك هذه اصل المعنى 000 واحد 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 في كساشي، هي هاد البوان هادي على زد واحد على اكس واحد على ايكغيك واحد، دونك هذا واحد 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 بوزيسيون دهاد البوان هي هادي، دونك هذا هو الغونجي ديالنا. علاش عطانا هادي؟ حيتاش كيف ما قلتلكم لي موتيف اللي عندهم نفس السين كيتنافروا، ياك، وهنا عطاها لنا، قالك نفترضوا انهم اون كونتاكت على هذا، اش كيقولوا على هذا الضرو الغونجي هذا. حتى اذا جينا نشوفوا الكغون دياغونال ها كيفاش خصو يكون نورمالمون، عندنا الموتيف هادي اخرى، هادي اللي في السونتر ديال الكيب، وهادي، وهذا هو هنا كاين لي سباس هنايا بيناتهم غيكون حتىش عندهم نفس النوع، نفس الاشاره، ياك. وهنايا هو قلنا هذا كامل هو الغونجي واحد واحد واحد. دونك كيف ما قلتلكم هذا بوزيسيون واحد بوان، الغونجي هو سيتين دغوا، يعني الثانيه ديريكتومون هي اصل المعلم. قلنا يعني نفترضوا انهم اون كونتاكت،
يعني متلاصقين، هاد ليسباس هذا ما يبقى لنا شيء، دونك غنعملو تساوي، ما نعملو شيء اصغر او اكبر اذا بغينا نخرجو شي حاجه. دونك هو قالنا نحسبو لا ماس فوليميك، وعطانا لا ماس مولير ديال ال اي اللي هي 9.94 عفوا 6.94 غرام باغ مول ياك. وعطانا الغيون لهاد لي سفير هادو هو ار كيساوي 152 بيكومتر. دونك حنا كنعرفو العلاقة ديال لا ماس فوليميك غو كتساوي هي الكتلة على الحجم ام سور في. الوحدة نقدرو نخدمو بالغرام باغ سنتيمتر كوب اولا بالكيلوغرام باغ متر كوب، يعني نخدمو باش ما بغينا. ما علينا، انا جيو هنا دابا الكغون دياغونال ياك، نخرجو شحال كيساوي باش نحسبو به الفوليوم، حيت الفوليوم دو الكوب هو ا اس 3 وحنا عاطينا ار ما عاطينا شي دونك غنجبدو من هنا من الكغون دياغونال. ما علينا، نشوفو عندنا الكغون دياغونال قلنا هو هذا، غتجي في هاد الموتيف هادي وهادي اللي في السونتر دو الكوب وهادي غيجيو على هاد التشكيل هذا. قلنا هو قلنا افترض بانهم اون كونتاكت، يعني غتجينا هاد الموتيف هادي هادي هادي. دونك هنا عندنا ار جوج ار ثلاثة ار عفوا يعني 4 بوتيت ار كتساوي الكغون دياغونال هو ا جذر 3. هنا كتكافئ ان ا كيساوي 4 ار على 4 ار على جذر 3. دونك عطانا لا ماس مولير، باقي خصنا نشوفو لا ماس هادي ما عندنا شي. دونك اون سي كو ام لا ماس على لا ماس مولير كتساوي لنا ان سور ان افوكادرو، هادي نومبر دو مول ان ياك. دونك هنا غنجبد ام شحال كتساوي، ام كتساوي ان فوا ام على ان افوكادرو ياك. هاد لا ماس مولير ديال واحد الاتوم ديال اي ياك، هادي ان اتوم، وهاد ان هذا هو الزد، يعني شحال عندنا من اتوم في هاد لامايل هذا، نومبر دي زاتوم عدد الذرات هنايا في هاد الحالة غنجبدوه بالزد. دونك ان قلنا هو الزد اللي كيساوي 8 هادو الفليسومي في 1 على 8 زائد السونتر دو الكوب 1 في 1 كتساوي لنا جوج اتوم باغ مايل ياك. دونك دابا العلاقة ديالنا غو شنو غترجع، غو كتساوي ان فوا غروند ام على ان افوكادرو سور في. بصح هادي قلنا نعوضوها بجوج ياك حتى هي الزد، يعني غترجعنا العلاقة جوج فوا ام على ان افوكادرو، هادي غنهبطها لتحت فوا الفوليم ديال لامايل. الفوليم ديال لامايل عندنا الكوبيك
هو أ أس 3 و أ جبدناها ديجا حسبناها هنايا، دونك عندنا جوج فوا ام سور ان افوكادرو، نعاودو قلنا أ أس 3 واخا نعاودو نكتبو هنا ماشي مشكل، كتساوي لنا جوج فوا ام لا ماس مولير سور ان افوكادرو فوا نعاودو أ القيمة ديالها 4 اغ هنا جذر 3 الكل أس 3، دونك كتساوي لنا جوج ام ان افوكادرو 4 أس 3 هي 64 ار أس 3 جذر 3 أس 3 هي جذر 3 أس جوج فوا جذر 3 يعني هي 3 جذر 3 ياك، وهذا غيطلع من فوق يعني غتجينا جوج فوا 3 جذر 3 ام سور ان افوكادرو 64 ار أس 3، اختزل هادي مع هادي غتبقى لنا العلاقة غو كتساوي 3 جذر 3 3 جذر 3 ام سور 32 ان افوكادرو اغ أس 3. صافي دابا بقالنا ابليكاسيون نيميريك غو كتساوي 3 جذر 3 مضروبة في لا ماس مولير هي 6.94 هادي عطاهالنا بالغرام باغ مول، نحولوها حنا للكيلوغرام ياك، وهادي نحولوها هادي عطيهالنا بالبيكومتر غنحولوها للمتر، أس 3 عطينا المتر كيب، باش يعني نجبدوها بهاد الوحدة الكيلوغرام على المتر كيب اولا نخدمو بها هيدا فحال قلنا 3 جذر 3 مضروبة في 6.94 مضروبة في 10 أس ناقص 3 نحول الجرام للكيلوغرام على 32 مضروبة في 6.023 في 10 أس 23 هذا نومبر دافوكادرو ياك، مضروبة 152 هذا اغ في 10 أس ناقص 12 نحول من البيكومتر للمتر أس 3 والنتيجة ديجا حسبتها هي كتجينا 533 كيلوغرام باغ متر كيوب. هادشي اللي كاين.